Okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله طيبين. وياكم كاسبر. اليوم رجعنا لكم بمقطع فيديو جديد. مثل ما تشوفون بالفيديو عندنا تحدي قناة سلوم كرافت او سلوم ابو سلوم. المهم رابط قناته بالوصف، قناة متميزة ب Clash of Clans وبقوة. ايضا اليوم عندنا تحدي انه يا شخص راح يمسح قريتي. بعد ما تكمل الفيديو روح شوف الفيديو، هو هجم على قريتي، راح هو من هجم عليه صارت مفاجأة كلش كبيرة. بعد ما تكملون هذا الفيديو او هجمتي على سلوم روحوا شوفوها بقناته. Okay، هسه راح نبدي نهجم عليه. راح نهجم من هاي الجهة اللي شوية قريبة على البيت لان ما اقدر امسحها، فاحاول اضمن النجمتين. راح افتح الطريق لل Valkyrie والملوك بالزلزال من هاي الجهة. مثل ما تشوفون راح ننزل الزلزال 3 وننزل الزلزال الرابع اللي بالدعم. Okay، انفتح الجدار عندنا. هسه شوي راح ننزل ال golem ورا ال wizard حتى ينظفون الجهات اليمنى واليسرى حتى ال Valkyrie يطبون الى وسط القرية. ننزل ايضا wizard ين من هاي الجهة حتى يصير تنظيف، بس اعتقد ال Valkyrie اول تالي راح يشطحون لان ما عندهم مثل ما تشوفون باعوا. Okay، الملك شطح على اليمنى، ال Valkyrie شطحوا. Okay، نص ال Valkyrie شطحوا. Okay، هم زين. شوي من ال Valkyrie رجعوا الى وسط القرية، نذب لهم rage. اعتقد اكو double giant bomb هنايا. لا، طلع ال double giant bomb. Okay، نذب ال heal spell حتى بلكت اول شي راح ناخذ ال town hall، نذب ال hog من هاي الجهة، وايضا راح ننزل heal spell هنايا ايضا لان اكو ال giant bomb. مثل ما تشوفون طلع لنا giant bomb، وايضا هنا طلع لنا 4 تسلا يم ال town hall، والملكة راح تاخذ لنا ال town hall، وان شاء الله راح جاية النجمتين بالطريق. Okay، ذبينا ال wizard هناك فوق حتى ينظفون لنا هاي الجهة لان ماكو يمها احد، ونذب المفجرين سور الى الملك حتى يفتح الطريق للملك. Okay، هنا عندنا الملك ال X-bow ات قفلوا على الملكة، وهسه شوي لاخ راح نعطي خاصية الملكة. اعطينا خاصية الملكة كلش حلو. ما اعتقد راح، لا، مثل تشوفون دفاعين وما باقي لنا شيء، على ضربة ضربة وياخذون ال storage ات تقريبا. لو ال storage مال dark elixir وال air sweeper لو متفلشات كان تقريبا نسبة 64% إلى 63%. مثل ما تشوفون عندنا هاي ال archer هنايا الوحداني اللي أعتقد راح تاخذ النسبة تقريبا 63%. راح أبقي هاي ال archer، ما راح أطلع من الهجمة لأن أخاف أكو فد تفاوت بالنسبة، جزء هو مثلا 62% كان سامي العام، بس لازم أبقيها. Okay، لأن هذا شرط من الشروط التحدي، لازم أبقي الجيش كله يبقى. Okay، مثل ما تشوفون راح نفلش هذا المبنى ال barracks مال dark elixir barracks. Okay، راح يتفلش هذا اللي عندنا ال barracks، وراح نطلع من الهجمة لان راح يموت هنا بال wizard و archer عندنا. ومثل ما تشوفون لنا وصلنا لنهاية التحدي وجبنا كلا 64%. وصلنا. Okay، ولهنا وصلنا الى نهاية التحدي والى نهاية الهجمة وايضا الى نهاية الفيديو. لا تنسونا بال like والاشتراك بالقناة اذا ما كنت مشترك. ان شاء الله نوصل في هذه الحلقة الى 500 like، انتم قدها ما تقصرون. كان التفاعل في تلك الحلقة كلش قوي. ان شاء الله في هذه الحلقة نوصل ل 500 like. لا تنسون تشيكون على رابط التحدي بالوصف وبالتعليقات. كان معكم كاسبر، في امان الله، سلام.